صحيتو كان حبيتو سفة سوفية على طريقتي والسفة الأصلية، تاكلوا تاكلوا متشبعوش منها. تابعوني. نجيب قصعتي ولا بسينتي ولا اللي يجي لي عندك. عندي كيلو كسكسي تاع كنزه، هذا وين متوسط خشين، ندير في تاع خشين، السفه تجي خشينه، كاين اللي يديرها متوسطه، كل واحد حر في حياته. ندير هنايا نص كيلو يعني شغل تقريبا رطل تقريبا يعني، ولا رطل وشوي يعني. اليوم مش عندي كيلو لانه الجزرنا كاين واحدين مفقودين. درت لها كيسان ماء عاتر، ماء عاتر اللي هو ما حلو، احنا السوافه نقولوا ماء عاتر، المهم مخلطين. المهم ندخلوا هاك الماء كل في هاك السفه نتاعنا ونغطوه بسرفيته ولا بصاشيه كما عارفين الذبابين تو ربي يدير نايب. حطيت على جنب باش نديرو تو la sauce نتاع السفه. عندي طماطم، فلفل حار وبصل، واللي حابة تزيد الثوم هي حره. رحت قطعت خضرتي وبعدك زدت رجعت السفه نلقاها شربت هاك الماء كل، راهو صيف صيف والسفه راهي عطشانة، قد ما دير لها ماء تسرطها كله تشربها. المهم نفتحوا هاك السفه بيديا كيف هكا كما راكم تخلوهاش لاصقه في بعضها، وتو نديروها في الكسكاس اللي باش نفوروا فيه. البرمة راهي تطبخ وخليناها تطبخ البرمة. بعد ما سخن الماء نجيبوا الكسكاس نفتحوا هاك السفه تاعنا كلها ملح لا ولا درت لها ماء مصاته، وبعدين باش نديروها تفور. هذه الاستو الفوره الاولى، هذه مازلت ما فورتش، خليتها يفور. جبت الخضرة تاعي قطعت طماطم بصل فلفل شحمه الجي بيس عندي فاح راس حانوت وملح. هاي الشحمه اللي يحب يديرها يحب مدريش، انا ننصحك ديرها تجي تقطع زيت. عندنا الكسرونه ولا القدر اللي باش تطيب فيها la sauce، درت شوي زيت وعندي بصل قطعي رقيق ما تبورشيهش، عندك تبورشيه خرج واحد الماء ما تجيكش بنينه الدنيا كل. قطعها فلفل مقطع، طماطم مقطع رقيقه، وعندي هنا الشحمه نتاعي، عندي الجي بيس راس الحانوت وملح. هذا واش ندير لها هنا، وتقدر ديري لها فلفل يابس، تقدر ديري لها ثوم. انا تو الحق فضت عني الدنيا كل، قلت هيا ربي كاره من حياتي. بعد ما فارت الفوره الاولى نحيتها، وكما راكم تشوفوا نحيتها من الكسكاس، نحلها بشوي هكا باش تتفتح الكل بهاك المغرف نتاع الخشب، ونزيدوا لها كاس ماء اخر نرشوه رشان. الكاس هذا وين نرشوه رشان كما راكم تشوفوا كيما هكا. الذبابين راهي دايرة حاله، وغير سمحوا لي يا خاوتي. ندخلوا هاك الماء كل هاك السفه وزيد نغطوه، راكم عارفين الذبان تو نزيد نغطوه. بعد ما شرب هاك الماء تقريبا 10 دقائق، هذه الفوره الثانية رحت درت يفور، وهذه تو الفوره الاخيرة. تو باش نفور الفوره الاخيرة، خليتها يفور الفوره الثانية، هذه تو الفوره الاخيرة. الفوره الاخيرة ما نديرلهاش الماء، نديروا لها غير شوية زيت ونحركوها مليح كما راكم تشوفوا في الفيديو، حركوها مليح مليح، نزيد نرجعوها تفور الفوره الثالثة والاخيرة. هذه بعد ما فرت لي الفوره الثالثة والاخيرة نحوها في قصعه كبيرة وندير لها شوية زيت مرة اخرى. انا ما صورتكمش كاش ندير لها في الزيت، بعدين نحركوها. نروح نرجع la sauce. La sauce درت لها شوية زيت وخليتها يتقلى كما يذبل بلا طماطم لا والو. بعدين كيذبل لي مسقم، درت لها مغارف تاع خشب طماطم حكه، نفتح الطماطم حكه ما درت لها ماء لا والو. بعدين رحت مصمصتها الحكة تاع الطماطم. حنا كون ما مصمصوش الحكة ما نطيشوهاش، لازم مصمصوها، ندرقوها الغدوه باش نبصبصوها. كل واحد حر في حياته. خليتها تكتك كما راكم تشوفوا. بعد ما تكتكت نصب هاك la sauce نتاعي كما راكم تشوفوا، ندخلوا هاك la sauce الكل في هاك السفه. حركي مليح، حركي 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 كما راكم تشوفي، حركي السفه. انا قلت لكم زيد تشرب، تخليها زيد تشرب هاك la sauce، زيد تشرب. ما تقوليش درت ياسر خلاص يا حليلي رغدت لي، لا السفه راك ديري لها زيت تشربها. درت لها انا ياسر زيت تشربها. نحطه في الصحن التقديم نتاعنا باش نحط للجزرنا يبدو يخدموا الجزرنا يبدو يسقفوا. قلت لها الاخرى نديروا السلطة اللي بيعملوها في الحوانيت كي المنقوع، هذه السلطة تجيك تكتل مع السفه. وهاهي وبصحتكم وبصحه صحتكم. والتعليقات السلبية راني مش سامع بيكم، هذه راهي على طريقتي. على خير.